غصبا عليهم باقي عراقي وابقى عراقي. قال راح اشجع العراق باكر واجي. جيت عشانك. يا بعد قلبي، تسلم. ارضى عليك، عشانك عراقيه جيت اليوم. انت سالتينا امس. أيوة. واليوم احنا سالتكم. انت كويتي؟ اي نعم، شجعونا امس، اليوم نشجعكم. لا ما اقعد والله. لا ما والله ما، والله ما قعدت فيها. ليه؟ يا يابا ويا ابويا. ان شاء الله تفوز للعرب. ان شاء الله يا بعد. الطرب يم الجمهور البحريني وبس. يا مرة جاي يشجع العراق، يا ويلي يا ويلي، من وسط الجمهور البحريني. لا. عاش العراق، عاش عاش. واقفه بنص البحرينيين واشجع العراق، ماكو هيج صلافه. نعم، الجول الثاني للعراق، الثاني الثاني. ابنك عراقي لو حكى يسكت الكون. جاء من كندا، من تورنتو. يا ويلي عم. ثاني مرة هاي بآسيا كأس العرب، بس نقول احنا ابطال العرب ونريد الخامسة. عليهم والله اجواء كل جميله، ان شاء الله الكاس عراقي ان شاء الله. فزنا اثنين، بعد ورانا شوط. عادي، فزنا هذا. فزنا، ناخذها منك. على ضمانتي. هي. بنروح بالدم نبديك.